ليش المخدرات والجرائم كثرت بالجنوب والفرات الاوسط ورخيصه؟ خلينا نحكي هسه المتدينين، عود خلي الدين لكم. ليش بطل الويسكي وصل 50 و60 الف، وغرام الكريستال ب 10,000 و5000، وبعض الاحيان يعطوك اياه ببلاش؟ هاي ما منتبهين لها. انا اقول للدوله. قصدك للحكومه. الحكومه، العفو. ايه. انا عندي بيجات بها ملايين، فكل يوم تجيني استاذ فتاح الاف الرسائل، واتمنى في يوم تشرفني انت استاذ نصير المكتب، وافتح لكم المكتب الاعلامي، يفتح لكم الاجهزة وشوف الرسائل. والله بعض الاحيان شوف عين شلون مروه ابكي. والله الجنوب والفرات الاوسط، وخل احكيها، انا ما احب منطقة بس خل اقولها، والله اكو مؤامرة على شيعه العراق. صحيح. والله وتالله وبالله اكو مؤامرة على شيعه العراق لتدميرهم. ليش؟ كثرتوا المخدرات والتجار الحقيقيين برا.